واش الدراري، واش البنات، السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. المهم الدراري، خدنا واحد الراحة واحد ايام ديال العيد الدراري، وحنا اليوم رجعنا لكم في فيديو جديد. حققنا الحمد لله تحدي ديال 30 فيديو رمضان، ولكن رمضان جا فيها 29 يوم، donc صورت لكم 29 فيديو. المهم الدراري، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. هذا الفيديو رجعنا لكم بالجديد. المهم الدراري، راه كاتب عيبات الفيديوهات اللي غنلوح لكم كل سيمانه. نلوح لكم تقريبا واحد فيديو نهار الاثنين، فيديو نهار الاربعاء، وفيديو نهار الجمعة الدراري. ال shorts راه في الايام الاخرى. donc الدراري، هادشي اللي كاين. في هذا الفيديو غادي نشري رقصه العرش، يعني غناخذ رقصه العرش الدراري في هذا الفيديو. المهم خلي معاك like، خلي معاك commentaire زوين. بلا ما نطول لكم في المقدمه، let's get started. المهم الدراري، الا مشينا هنايا الحظ الملكي غادي نلقاو هذا الحدث الجديد الدراري. كيف ما كتشوفوا، احتفلوا بعيد الفطر. هادو هما الرقصات اللي كاينين. اول رقصه هذه رقصه جديدة ديال العرش كيف ما كتشوفوا ديال الجليد. عندك هاد الرقصة ديال الاكل البريوات، وعندك هاد الرقصة هذه ديال العرش القديم. vraiment رجعوها، راه كانت قديمة الدراري، رجعوها شحال من مره. عندك هاد الرقصات هادو vraiment. هادي عندي هادي حتى هي جبتها، جبت هادي الاولى، وعندك هادي الثانيه، الثالثه، الرابعه، وعندك هادي الرقصة الجديدة ديال العرش اللي خديتها الدراري. كنت ما صورتش لكم فيديو، خديتها في الخدمه، كنت خدام وخديت هاد الرقصات هادو، ما كنتش في الدار باش نصور لكم فيديو. كاين ماشي مشكل الدراري. المهم كاين واحد الحدث هنا جديد حتى يوصل وغادي كاينه الجائزة الكبرى ديال الدري هادي، حتى يوصل الدراري الحدث وغنشرحوا لكم. المهم الدراري، في هاد الفيديو هذا غادي نجربوا هاد رقصه العرش. غادي نمشيو للذئب الوحيد هكا وغادي نجربوا رقصه العرش الجديدة الدراري. let's go. خونا هذا دابا غيلعب معايا خنيق، انا عارف بحال هاد النوبات هاد. ديروا رقصة العرش. oh là là، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. impossible، impossible bro. مزيان، عطيني اخويا راسك باش نجرب رقصة العرش. ترى ما يمكنش الدراري، راه ما يمكنش، راه impossible الدراري. هانتوما شوف، راه ما يمكنش الدراري. حيدوا هاد، هانتوما الدراري شوف شو رقصة ديال العرش، شي حاجة اللهم بارك. هانتوما vraiment الدراري اسطورية، وحسن من رقصة العرش القديمة، اقسم بالله الا احسن منه. خلينا خويا ندير الفيديو. باي. شو كاين هاد رقصة ثانية الدراري، والله حتى شي حاجة ناضية. خديت شحال من رقصة الدراري من هذاك الحدث vraiment، ولكن خسرت عليه شي 2000 diamond، تقريبا 2000 diamond. حيدوا هاد اللعيبات هادو. تعال اخويا، فينك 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 يا صديقي؟ هو ناري فين طالع؟ دار لي الشبكة. اني تستاهل like يا سيدي. هاك. هباط. كاينه هاد رقصة الدراري تا هي vraiment شي حاجة ناضية بالرجول. بكي اخويا، بكي بكي على وعدك وسعدك، بكي بكي بكي. vraiment الدراري FPS مزيان صراحة، FPS ناضي. دابا كي جاكم الدراري جودة ديال التصوير شي حاجة ناضية vraiment. كنسجل دابا ب l'application ديال carte graphique، هادشي علاش ال qualité ناضية. لا Oh là là، oh là là، game اسطوري، game over. هذا شي حاجة ناضيه الدراري بالرجوله. Let's go، let's go، let's go، my brother، my brother، let's go. الدراري كانوا هما الرقصات. هذه الرقصة الاولى اللي خديت ديال العرش كيف ما كتشوفوا. عندك الرقصة الثانية Chegou a hora. هذه. Solta o som. وعندك هاد الرقصة الثالثه. فين هي؟ فين هي؟ الثالثة هي هذه. والرقصه الرابعة هي هذه الدراري. المهم هادو هما الرقصات اللي خديت. الا عجبكم la vidéo، تنساوش تخلي معكم واحد like، تخلي معكم واحد ال commentaire زوين. بالنسبة للناس اللي باغي يدخلوا ال clan، اخرين اللي دخلتهم ما صدقوش الدراري، ما صدقوش اللي دخلوا بالرجوله. ديك المرة من درت لكم داك الفيديو، بنادم دخل وكيخرج، donc ما عندي مابقيتش باغي بنادم اللي كيدخل يخرج. انت اخويا غتدخل وغادي تشارك معنا في ال clan وغادي تربح ال glory بزاف، مرحبا. كنتيش غتربح ال glory، بلا ما تفرع عليا راسي، فهمتوني الدراري؟ ما هادشي اللي كاين الدراري. نتمنى عجبكم la vidéo، خلي معكم like، خلي معكم commentaire زوين الدراري. نتلاقاو في الفيديو الجاي، peace.